هل الأرق يزيد وزنك؟ للنوم فوائد عديدة على صحتنا الجسدية والعقلية. يوضح اختصاصي التغذية شاتاي دومير أن النوم الجيد ليلاً يساعد على إنقاص الوزن والحفاظ على وزن مثالي، ويشرح العلاقة بين النوم والوزن في ضوء البحث العلمي. 1. أولئك الذين ينامون أقل يستهلكون المزيد من الكربوهيدرات. دكتور ديت. في هذا السياق، يصف دومير تجربة نوم لمدة أسبوعين أجريت على 16 من الرجال والنساء الأصحاء في جامعة كولورادو، نقل الأشخاص إلى غرف خاصة حيث تمت مراقبة عملية التمثيل الغذائي والأكسجين الذي يستهلكونه وثاني أكسيد الكربون الذي ينتجونه. تم تسجيل كل طعام يأكلونه وتم تحديد ساعات نومهم بدقة. كان الهدف هو إظهار كيف يمكن أن يؤثر النوم غير الكافي على وزن الشخص وسلوكه وعلم وظائفه حتى خلال فترة أسبوع واحد. اكتشف الباحثون لأول مرة ارتفاعًا في التمثيل الغذائي لدى الأشخاص الذين ظلوا مستيقظين ونموا أقل من 6 ساعات، واستهلكوا ما معدله 111 سعرًا حراريًا في اليوم. 2. ومع ذلك، على الرغم من الزيادة في إنفاق السعرات الحرارية، فإن المجموعة التي تنام أقل تأكل أكثر بكثير من المجموعة التي تنام 9 ساعات في اليوم. وهذا التغيير السلوكي جعل المجموعة ذات النوم المنخفض تكتسب في المتوسط رطلاً واحداً في نهاية الأسبوع الأول. خلال الأسبوع الثاني نمت المجموعة التي نمت في البداية 9 ساعات لمدة 5 ساعات. المجموعة التي وضعت في البداية للنوم لمدة 5 ساعات، نمت أيضاً لمدة 9 ساعات. وقد تقرر أن المجموعة التي نامت قليلاً واكتسبت وزناً في الأسبوع الأول فقدت بعض الوزن الذي اكتسبته عندما بدأوا في الحصول على قسط كاف من النوم. 3. وفقاً لكينيث رايت، مدير معمل النوم بالجامعة، فإن النوم لفترة أقل لا يؤدي فقط إلى زيادة كمية الطعام التي يتناولها الشخص، بل إنه يغير أيضاً جودة الطعام الذي يتناوله. وفقاً لذلك، يميل الناس إلى استهلاك المزيد من الكربوهيدرات عندما ينامون أقل. الساعات التي يأكلها هؤلاء الأشخاص خلال النهار، أي أن وجباتهم الغذائية تتغير أيضاً. الأشخاص الذين ينامون أقل هم أكثر عرضة لتناول وجبات إفطار أصغر والحصول على السعرات الحرارية الرئيسية في المساء، خاصة بعد العشاء. يمكن أن تتجاوز السعرات الحرارية التي يستهلكونها في الوجبات الخفيفة بعد العشاء السعرات الحرارية التي يستهلكونها في جميع وجبات اليوم الأخرى. 4. يؤدي النوم غير الكافي إلى زيادة عمر الخلايا الدهنية بمقدار 20 عامًا. دكتور. يشير دايت كاغاتاي ديمير إلى أن الأشخاص الذين ينامون أقل بشكل عام يستهلكون سعرات حرارية أكثر بنسبة 6%. وأشار ديت. يقول دومير إنه وفقاً للدراسات، تتغير الساعة البيولوجية للشخص بسبب قلة النوم، كما أن سبب تناول القليل من الإفطار أو عدم تناوله في الصباح مرتبط بهذا أيضاً. 5. قال يشرح دومير هذا التغيير على النحو التالي: في دراسة أجريت في جامعة شيكاغو، تمت مراقبة انتقال الأشخاص من 8.5 ساعة من النوم إلى 4.5 ساعة من النوم. في نهاية الليلة الرابعة، عندما كان المشاركون ينامون قليلاً، انخفضت حساسية الخلايا الدهنية لهرمون الأنسولين، ولوحظت التغيرات الأيضية المرتبطة بمرض السكري والسمنة. وفقاً للأبحاث، فإن النوم أقل شيخوخة الخلايا الدهنية بنسبة 20 عاماً. وجدت دراسة أخرى شملت 68,000 امرأة أمريكية في منتصف العمر على مدى 16 عاماً في وحدة الوقاية من السمنة في مركز هارفارد للصحة المجتمعية أن الأشخاص الذين ينامون 5 ساعات أو أقل كانوا أكثر عرضة بنسبة 15% للإصابة بالسمنة من أولئك الذين ناموا 7 أو أكثر. 6. الأشخاص الذين ينامون أقل من 6 ساعات يأكلون بشكل غير منتظم.
وأشار يذكر دومير أنه وفقا لدراسة صغيرة أجريت عام 2004 فإن مستويات الجريلين المسمى بهرمون الجوع ويزيد من الشهية وتزيد من مستويات هرمون الشبع الليبتين تنخفض عند الشباب الذين يتعرضون له لقليل من النوم. 7. وتذكر دراسة مع العمال اليابانيين، وكشفت أن العمال الذين ينامون أقل من 6 ساعات كانوا أكثر عرضة لتناول الطعام بالخارج، وتناول الطعام على فترات غير منتظمة، والوجبات الخفيفة أكثر من الأشخاص الذين ناموا أكثر من 6 ساعات. 8. بالإضافة إلى ذلك، يشعر الأشخاص الذين لا يحصلون على قسط كاف من النوم بمزيد من التعب أثناء النهار، مما يسبب الإحجام عن ممارسة النشاط البدني. لذلك، من المعروف أن هؤلاء الأشخاص أقل نشاطًا ويزداد وزنهم بسهولة. بالإضافة إلى ذلك، في الدراسات المختبرية، تم تحديد أن درجة حرارة الجسم للأشخاص الذين ينامون أقل كانت أقل. يمكن أن يؤدي هذا الانخفاض إلى انخفاض في إنفاق الطاقة. النوم الجيد والكافي قد لا يحل مشكلة السمنة تماماً، لكن الانتباه لعادات النوم يمكن أن يساعد الناس على التحكم في وزنهم. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك ومشاركته مع أصدقائك وتعليق تشجيعاً لنا لكي نستمر بنشر المزيد.